احنا اليوم متحف التاريخ الطبيعي بالبصرة التابع الى جامعه البصرة. هاي سمكة الهامور مو؟ محنطه. محنطه، نعم. وزنها 200 كيلو. 200 كيلو وزنها. سنة 1970. 1970 صادوها وحنطوها هنا. جامعه البصرة. شنو يحتوي بعد هذا المتحف يعني؟ يحتوي على انواع اسماك القرش، الاسماك العراقية المعروفة بالزبيدي، الجزلاق. هذه كلها محنط. كلها محنط موجوده. نعم. طبعا المتحف ايضا يحتوي الى التمور ويحتوي الى الافاعي وكثير من الاشياء الطبيعيه، الحيوانات اللبنيه والطيور. شفنا احنا الفلامينجو، هذه كلها طبيعية ومحنطه مو؟ من اقدم المتاحف العريقه بالعراق، 1972. هذا 1972 تاسس هذا المتحف، موجود الى حد الان. لحد الان. موجود مكانه في الوقت الحالي بالقصور. نعم، شكرا جزيلا على هذه الجوله، شكرا جزيلا. جزاك الله خير.